صباح الخير. معلش بس كنت عايزة أسألك على حاجة. طبعا اتفضلي. كنت عايزة تسأليني في ايه؟ هو ده دار الأيتام اللي هنا؟ أصل كنت بدور عليه بقالي شوية كده. أيوة، هو ده دار الأيتام. طيب ماشي، شكرا جدا. مساء الخير. انتوا دار الأيتام؟ معلش كنت جاية عايزة اتبنى بنت من عندكم. احنا هنا دار أيتام. ايه انتوا عايزين تتبنوا بنت ليه؟ بصراحة كده أنا بحب البنات قوي، عشان كده بحب أتبنى بنات كتيرة. حتى أنا متبنية 3 غيرها، غير اللي أنا عايزة أتبناها يعني. وكمان عندي غير ال3 اللي أنا اتبنيتهم 3 ولادي الحقيقيين. بس أنا بصراحة بحب الولاد قوي وبحب أعمل خير كتير، عشان كده بحب أتبنى كتير. أيوة طبعا أنا فهمتك. بصي بصراحة بقى احنا عندنا بنات كتيرة قوي. شوفي الصور كلها واختاري ما بينهم. بصي اهي كل الصور. ايوه هي البنت اللي في الصورة دي عسولة قوي، انا عايزة البنت دي. بص حتى حلوة ازاي. او بصراحة دي شكلها عسولة قوي. ماشي، دي ممكن نتبناها. طيب هي موجودة دلوقتي؟ ايوه طبعا موجودة. طيب احنا كنا عايزين انتوا مش هتصدقوا ايه اللي حصل. النهاردة هيبقى اخر يوم ليا هنا. في عيلة جت هتبقى عايزة تتبناني. انا مبسوطة قوي بجد، مش مصدقة. اخيرا همشي من هنا واروح واعيش مع عيلة طبيعية. ما تقلقوش، انا مش هنساكوا، انا هجيلكوا على طول. اخيرا هيبقى عندي بيت لوحدي واب وام واقعد معاهم. انا فرحانة قوي بجد. انا شفتهم من بعيد كده، هما شكلهم عيلة طيبة قوي. انا طبعا هعملهم كويس جدا عشان ما يتضايقوش مني. انا لازم امشي بقى دلوقتي، هجيلكوا على طول ما تقلقوش. ان شاء الله انتوا كمان تلاقوا عيلة زيي تتبناكوا. اهي اتفضلوا، هي دي البنت. الله بجد دي عسولة قوي. ازيك عاملة ايه؟ بصي من النهاردة اعتبريني انا ماما وده بابا. ازيكوا عاملين ايه؟ ازيك يا ماما؟ ازيك يا بابا؟ انا فرحانة قوي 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 ان انتوا هتاخدوني عشان اعيش معاكوا. بجد ده احلى خبر في حياتي. ده احلى خبر في حياتنا. احنا اللي مبسوطين قوي ان انتي هتعيشي معانا وهتيجي معانا، ويبقى عندك اخوات تانيين تلعبي معاهم وتقعدي معاهم. بجد يلا بقى تعالي معانا عشان تشوفي بيتك الجديد. بيتك حلو قوي قوي قوي. بصي اهي دي الاوضه بتاعتك انتي واخواتك. من النهارده تقولي لي يا ماما وده بابا. بجد الاوضه دي حلوه قوي. بس انا مش عارفه هما فين اخواتي الباقيين اللي انتي قلتي هشوفهم لما اجي. طبعا انتي ماما وده بابا. اخواتك في الشغل دلوقتي، لما يرجعوا هعرفك عليهم. شغل؟ ايه ده، هو انا اخواتي كبار قوي كده؟ بجد بيشتغلوا؟ طب بيشتغلوا ايه ولا دخلوا كليات ايه؟ لا انتي اخواتك مش كبار، انتي اخواتك قدك كده وبيشتغلوا. هما ازاي بيشتغلوا وهم صغيرين كده؟ مفيش حاجة اصلا بتقبل ان هي تشغل ناس صغيرة. لا ما هم بيشتغلوا تبع الشركة بتاعتنا، بيشتغلوا فيها مش بيشتغلوا عند حد غريب يعني، فاكيد محدش هيرفض.
ودول ولادنا فطبيعي يساعدونا، ولا ايه؟ ولا انتي بقى مش عايزة تساعدي بابا وماما؟ لا، اكيد طبعا عايزة اساعدكم وهعمل كل حاجة عشان اساعدكم، متقلقوش. بس انتوا ليه يعني مش بتشغلوا ناس عادية؟ وانتي مالك؟ انا مش فاهمة. متقعديش تسألي في حاجات كتير عشان انا كده بتضايق، وساعتها ممكن ارجعك دار الايتام تاني. لا لا، انا اسفة، مترجعنيش تاني، مش هعمل اي حاجة غلط. انا بس كنت بسأل عادي، فضول. وخلاص مش هسأل تاني بعد كده. المهم الأوضة دي كلها اوضتي، اوضتي انا واخواتي، انا عارفة. المهم يلا بقى عشان انتي هتبدأي شغل كمان معاهم النهاردة، عشان عندنا شغل كتير قوي يتعمل. عشان اكيد يعني انتي مش هتقعدي عندي ببلاش وتاكلي وتشربي، لازم تشتغلي كويس جدا عشان ارضى اخليكي تفضلي قاعدة معانا، غير كده رجعك دار الايتام تاني. لا لا، ما ترجعنيش في اي حتة، انا هعمل كل اللي انتي بتقولي عليه وهشتغل كمان كتير قوي. ايوه يلا كده، اهم حاجة تسمعي الكلام. يلا بقى عشان اوديكي للشغل بتاعك. طيب هو انتي بس ينفع تقوليلي انا هشتغل اعمل ايه ولا هشتغل فين؟ طيب انا هقولك كل حاجة. احنا عندنا شركة، ودلوقتي كل واحدة بتتصل بينا بتبقى عايزة مثلا واحدة تروق لها البيت، تنظف كده. فانتي مثلا دلوقتي في واحدة انتي هتروحي لها، هتروقي لها البيت وتنضفي وتمسحي الارض وكده بس، وهتدينا احنا الفلوس بس. فشوية كده وهوديكي للست اللي انتي هتروحي تروقي لها البيت وتنضفي عندها. اهم حاجة ما تضايقيش حد. ايه ده؟ ازيك؟ انتي اكيد جديدة هنا شكلك كده. اكيد ضحكوا عليكي انتي كمان زي ما كانوا بيضحكوا علينا. انا عارفة اكيد ده برضو حصل معاكي، معلش شوية كده وهتتعودي. انا مش فاهمة اي حاجة، هو ايه اللي بيحصل هنا؟ هما الاتنين جم عشان ياخدوني عشان يربوني عندهم ويتبنوني، ليه بيخلوني اروح اشتغل عند ناس غريبة؟ انا مش فاهمة اي حاجة خالص. انا فاهمك حاجة، دول عصابة، مش اتنين متجوزين عادي. هما متجوزين بس عصابة مع بعض، بيروحوا ياخدوا اطفال من الملجأ او من دار الايتام يعني، وياخدوهم على اساس ان هما يربوهم ويقعدوهم معاهم كعيلة طبيعية. بس هما في الاساس بياخدونا ويشغلونا في البيوت عشان يكسبوا فلوس كتير قوي من ورانا. وكل كام يوم كده بيجيبوا واحدة طفلة جديدة بس عشان يشغلوها عندهم. في الاخر كده كده هما اللي هيكسبوا. انا عارفة انتي اكيد اعتبرتيهم عيلة طبيعية جاية تتبنيكي، بس دي مش حقيقة، هما بيضحكوا على دار الايتام وبيصدقوهم كمان. بس فمفيش اي حل نخلص من اللي احنا فيه ده، لازم نسمع كلامهم وخلاص. اصل في واحدة قبل كده جربت ان هي تهرب وتروح في اي حتة، بس هم عارفين كل الاماكن وجابوها وحبسوها هنا في الأوضة، في أوضة جنبينا، وما طلعتش منها تاني ابدا. فعشان كده بصراحة انا مش بحاول اروح في اي حتة، انا بشتغل وخلاص زي ما هما بيقولولي، عشان ما عنديش حل تاني. هو طبعا داير الايتام كان احسن بكتير من هنا، بس هعمل ايه بقى، نصيبي كده. بجد هو انا ليه حصل لي كده؟ ايه نصيبي وحظي ده؟ العيلة دي غريبة جدا، انا قلت ان هما طيبين وهيسيبوني اعيش معاهم، كنت عايزة اعيش في عيلة طبيعية، طلعوا واخديني عشان يشغلوني. طيب ما انا ممكن اقول لدار الايتام اللي هما خدوني منها. بصراحة منصحكيش، اصلي في واحدة برضو جربت الموضوع ده واتصلت بدار الايتام،
بس هم في الاخر دار الايتام اتصلوا بالاب والام وسألوهم ايه اللي بيحصل وكده. بس برضو دار الايتام مكانتش مهتمة قوي، علشان هي بصراحة بتبقى عايزة تمشي ناس من عندها عشان في اطفال كتير قوي عندهم. بصراحة انا من رأيي تسمعي الكلام وخلاص، بدل ما يحصلك مشاكل زي اللي حصل للي قبليكي. طيب خلاص بقى، انا هروح عشان بقى عندي الشغل ده. هروح دلوقتي عند واحدة هنضف لها البيت، وما تقلقيش مش هعمل اي حاجة عشان محدش يعرف، ولا هقول لهم ان انتي قلتيلي حاجة. مساء الخير، انا اللي جاي انضف لك النهارده البيت. ايه ده انتي؟ بس انتي شكلك صغيرة قوي على الشغل ده. انا مش عارفة ازاي بيشغلوا اطفال صغيرة كده. ومالك انتي شكلك بتعيطي ليه؟ انتي بتعيطي فعلا؟ لا ولا حاجة، انا مش بعيط. اوعي تقولي حد ان انا كنت بعيط. انا مفيش اي حاجة، انا كويسة. لا احكيلي يلا وقولي في ايه. انتي بتعيطي. بصراحة كده انا كنت عايشة في دار الايتام، وجي 2 كانوا عايزين يتبنوني، وانا فرحت قوي عشان اخيرا خلاص هعيش في بيت طبيعي ومش هعيش في دار الايتام. بس طلعوا بيضحكوا علينا، وطلعوا بياخدونا عشان يشغلونا عندهم في الشركة بتاعتهم. ازاي ده يحصل؟ وازاي دار الايتام بتسيب الولاد لاي حد كده؟ انتي ملكيش دعوة باي حاجة، انا هتصرف وهروح لها. انتي بس خليكي قاعدة هنا. يا ترى هتعمل معاها ايه؟ انا خايفة تعرف وتحبسني في الأوضة اللي صاحبتي كانت بتقول عليها. انا خايفة قوي بجد. انا جيت اهو. ايه عملتي ايه؟ انا بصراحة مش هقدر ارجع لها تاني، ممكن توديني على دار الايتام او اي حتة. ما تقلقيش، انتي مش هتروحي في اي حتة، انتي هتعيشي معايا هنا. انا هتبنيكي وهعتبرك بنتي. بصراحة انا رحت وهددتها، قلت لها هي لو قالت اي حاجة انا هبلغ عنها، وقلت لها ان هي تسيبك اتبناكي، واديت لها فلوس كتيرة. بس وبكده خلاص هي مش هتقدر تعمل اي حاجة تاني، وخلاص انا كده اتبنيتك. بجد مش مصدقة، يعني انا هفضل عايشة هنا عادي وانتي تبنتيني؟ انتي طيبة قوي بجد، انا مش مصدقة اللي حصل لي ده. شكرا ليكي، مش عارفة اشكرك ازاي. بس انا رأيي احنا برضو لازم نبلغ عنهم، عشان هما بياخدوا اطفال كتير من هناك. ايوه فعلا، ما هو ده اللي انا هعمله دلوقتي. انا لازم اروح وابلغ عنهم، وكمان اقول على دار الايتام وعلى اللي بيعملوه، ازاي يسيبوا الاطفال